أكم الورد يا ذات الحجاب، أراك أميرة خلف الضباب. فيركض سرب عطر صوب أنفي وأغمض مقلتي لترحل بي. حجابك فيض أسئلة تمنت لقاء الحسن في حضن الجواب. فكوني مريما رغم التحدي وفاطمة ومالك واضطراب. فلا أنا طامع بغوى دنيء ولا أسعى لما خلف النقاب. أنا حلم تقدس في سماء ليسكن في مخيلة الشباب. جمالك فوق ذنبي وانشرافي، وطهرك فوق ليلي واغترابي. فأحلى من شفاهك شوق نفسي، وأجمل من وصولي اقترابي. لمين هيدي؟ قصيدة إلي أنا كتبتها إلك أيام المراهقة كمان. هي حلوة.